السلام عليكم جميعا مع درس جديد خاص بأسئلة وأجوبة الفصل الأخير الفصل الثاني عشر لو ديرني شابيتر لو شابيتر نيميرو 12 دو لا بواط ميرفي. نبداو على بركة الله مع السؤال الأول اللي كيقول Quel prénom de femme choisit le narrateur pour les chansons qu'il composera plus tard. شنو هو الاسم الأنثوي ولا النسائي اللي اختار سيدي محمد الأغاني اللي غادي يألفها فيما بعد. Le nom qu'il a choisi ou le prénom c'est Zhor. Deuxième question. Quel était l'élément nouveau qui flottait dans l'air de Dar Chouafa dès le matin? شنو هو الحدث اللي كان مسيطر ولا اللي كان كيتسارى في دار شوافة مع بداية الصباح؟ لي شانسون دي فام، الغناء ديال النساء ديال دار شوافة كانوا كيغنيو مع بداية الصباح. Troisième question. Qui était le garçon venu frapper à la maison de Dar Chouafa? شكون هو داك الولد اللي جا دق في دار شوافة؟ علال يعقوبي un camarade de classe du narrateur. هذا الزميل ديال سيدي محمد في المدرسة القرآنية. السؤال الرابع. Qui avait envoyé le garçon et pourquoi? شكون اللي صيفط هاد علال يعقوبي وعلاش؟ سي لو فقيه، هذا الفقيه هو اللي صيفطو pour prendre des nouvelles de سيدي محمد، باش يجيب معلومات جديدة على سيدي محمد، على الوضعية الصحية ديالو، واش تعافى ولا باقي، امتى يمكن ليه يلتحق بالكتاب أو بالمسيد. السؤال الخامس. Quelle réponse demande à Zoubida au garçon de transmettre à son maître? شنو هو الجواب اللي طلبات لاله زبيدة من الطفل يوصلو للفقيه؟ Que سيدي محمد n'était pas encore rétabli، بأن سيدي محمد باقي ما تعافاش، يعني ما يمكنش ليه يلتحق بالمسيدة ولا بالمدرسة القرآنية. السؤال السادس. Quelle bonne nouvelle apporte زينب à لاله زبيدة؟ شنو هي المعلومات الجميلة والجيدة اللي وصلتها زينب لاله زبيدة؟ Que معلم عبد السلام était de retour، بأن الزوج ديالها معلم عبد السلام رجع. السؤال السابع. Où زينب a-t-elle aperçu معلم عبد السلام؟ فين شافت ولا فين زينب شافت المعلم عبد السلام؟ Près de la mosquée de Bigaradier، donc قبالة المسجد Bigaradier. السؤال الثامن. Quelle fut la réaction de Zoubida à l'annonce du retour de معلم عبد السلام؟ شنو هو رد الفعل، كيفاش كان رد الفعل ديال زبيدة ملي سمعت بلي معلم عبد السلام رجع؟ فيجي اي ناجي دون لا جوا، فيجي يعني مبقاتش كتحرك ولات كجماد وكانت كتسبح في الفرح. سي لا سي اون فيغور دو ستيل، غير مجاز، تعبير مجازي. السؤال التاسع. كيلاج افي معلم عبد السلام؟ شنو كان السن ديال المعلم عبد السلام؟ لا كارونتين انفيرون، يعني تقريبا في الأربعينات. السؤال العاشر. كابخي دريس العواد معلم عبد السلام ا سون روتور، شنو قال دريس العواد للمعلم عبد السلام مع الرجوع ديالو؟ شنو النبأ اللي وصل ليه ولا الخبر اللي وصل ليه؟ لو ديفورس انتر مولاي العربي اي لا في دو كوافور ا ايتي برونونسي، بان الطلاق، بانه قد تم الطلاق ديال مولاي العربي مع الزوجه ديالو الثانيه بنت الحلاق. السؤال الحادي عشر. Quel était l'avis de معلم عبد السلام sur la polygamie؟ شنو هو الرأي ديال معلم عبد السلام في تعدد الزوجات؟ لا بوليغامي هو تعدد الزوجات. سي اون فولي، بالنسبة ليه هو هذاك جنون، أن الإنسان يتزوج بجوج ولا ثلاثة ولا أربعة، هذاك جنون. السؤال الثاني عشر. En quelle année l'auteur a-t-il écrit son autobiographie dans quelle ville؟ في أي سنة الكاتب كتب السيرة الذاتية ديالو وفي أي مدينة؟ دونك سيتي en 1952 في 1952 فاس، في مدينة فاس. السؤال الثالث عشر. Pourquoi سيدي محمد ouvrit-il sa boîte à merveille؟ علاش سيدي محمد رجع حل لا بواط ميرفي مع أنه مدة طويلة من الغياب ديال الأب ديالو ما حلاش؟ Il se sentit triste et seul، كان كيحس بنفسه حزين ووحيد. إلى هنا نصل إلى نهاية درسنا، نتمنى لكم التوفيق إن شاء الله، وإلى درس جديد.